على الرصيف انظر إلى السيارات المسرعة التي لا تقف واحدة منها هنا. على الرصيف المقابل عامل يمسح السيارة. مرت بجانب امرأة تلف جسدها في معطف أسود رائحتها دوتشيفت. وقفت سيارة سوداء ونزل منها شاب معتد بعلاقته، حييني بابتسامة مرتبكة وقال: أتنتظر شخصا ما؟ كان السؤال تدخلا سافرا في شؤوني الخاصة، فقلت باستهجان: لا. أضاف وهو يبتعد عني: أردت أن أقدم لك خدمة. قلت: خدمة؟ وما هي الخدمة التي ستقدمها؟ أثار اشمئزازي وقلت له: هل لي أن أفعل عليك؟ قال وبكل سخرية: الأستاذ لطفي شيلة. وماذا تفعل يا أستاذ شيلة؟ قال: إني أفعل أشياء كثيرة لا تعجب أحدا قط. قلت له: مثل هذا الذي تعمل ولا تعجبني؟ وقفت بسيارة والدتها الحمراء الناعمة كصوتها. ظلت الابتسامة على وجهها وهي تسحب المفتاح وتقفل الباب وتقبل. قالت: هل تأخرت عليك؟ قلت محاولا إخفاء ارتباكي كأي رجل: لا، أنت دقيقة كالساعة. وعلى باب المقهى استدركت من نظرات الناس وخصيصا الأستاذ لطفي شيلة، وقلت لها: ما رأيك بجولة بالسيارة؟ قالت: كما تريد. قلت لها: هل نمشي هنا؟ قالت: كما تريد. قلت لها: هل ننزل إلى هذا الطريق الترابي؟ قالت: كما تريد. لقت درعا بضعافها الزائدة. قلت لها: أريدك يا تعترضي أحيانا أن تقترحي شيئا ما. قالت: كما تريد. فمعك لا يوجد اقتراح ولا قرار. أضافت وهي تطوق عنقي بيدها ونحن نسمع موسيقى صامتة: قلت لي أمس على الهاتف أنك كبرت وأنت ترفع إبهام يدك. نعم، قلت هذا. قالت: ضع، مجنونة من سلالة مجانين. أشعلت في دمي نارا أسالت علي العرض. بصراحة كنت في حاجة إلى هذا الجنون الذي يلسعني في رقبة الحياة. النعجة عمرها ما تعشق الدنيا، والفقر عمره ما كان عيب، وبنادم فينا من صغره طلع له شيء. الصغير ما سكته كان بشوية حلو، والعاشق يتمنى في ضحكة الحليم. كنت رتلين من المرأة
ما فما كان العالي هو بيك. أنا شمسي عمرها ما تغيب. حبي لها ما عندوش حدود، ما عندوش حدود. قد ما لوجت عليك في الكتب ما كنتش موجود. لما يكون موجود فكر في كنا كلنا نسهر والسباح. احكي عليك وعلي وعلى يماتنا اللي جايه. تتفكر كي كنت نسيك وتنسيني. تتفكر كي كنت تمسح لي الدمع من عيني. تتفكر شارع حبيب ورقيبه. كل ما تفكر والعصافر اللي كانت تغني فرحانة بيا وبيك. تفكر زمان القديمة اللي بنينا الكل تركينا لا تحبوا العرب تركينا في الباب الجديد نقبل معنا السباكين الشواشين والدماغين. تتفكر كي كنت نكتب عليك. تتفكر كي كنت نعشق فيك. تفكر كي ساعة نجيب فيك ونتعزز عليك. أما روحي كانت ما تطوعنيش. غداني نجيك. تفكر هو حرام عليك. حرام عليك. حرام عليك. حرام عليك. ما أصعب أن تبكي بلا دموع، أن ترحل بلا رجوع، أن تشعر بضيق وكأن مكانا من حولك يضيق. ما أصعب أن ترى النور ظلام وأن ترى السعادة أوهام. أشتكي بهمومي للزمان عن حبيبة كان يسهل لها المحال. وفي يوم سألتها عن مر الحياة، عن الكون والمكونات، عن التاريخ، عن الشعر، عن الفلسفة والحضارات، فانزعجت وقالت: ما هذه الترهات؟ ثم استحلفتني بجديد الموجات أن أعيش على الأحلام والأمنيات، أن تكون حياتي آخر الصيحات. فقلت: محلول ما عادش تتكلم. شوف اخزن وتعلم. كي تدخل الدم حيصبطك، اكتم صوتك ومن غير ما تسلم. ما تحط حد في حياتك قدوه ومعلم، خاطر اللي معلم يجيه نهار يولي ديكتاتور ومتجبر متسلط يحكم ويسكن. خذ روحك قدوه، ما تلفتش بالك، ما تخسرش البال، اخدم القدوه. ما تعملش اصحابك قاعد وحدك، كلامهم يوجع ونصايحهم يضرك صح. كل واحد وحكايته، كل واحد فيكم وحكايته، ورضعتم خذ غصن وفي قلبك تنساه. يحب ينسى، يسهر الليل، يسهر هموم النجوم. يحب يبعد عن الناس اللي يعذبوه واللي على اثنين يتربي بعدوه واللي بيسخ الدنيا بعوض. يسهر على غنيته وللقمر يحكي حكايته.
أيتها الأشباح، أيتها الأشباح، أيتها الأشباح، كفي عن مراقصة خيال الجائع. أيتها الذكريات، ارحلي عقلي الضائع. أيتها الدمعة لا تنزفي على حبيب بائع. أيها القلب، ارحمني من الأوجاع. أيا زمني يكفي خداع، كفاني ما رأيته من سوء البشر. ليتني أغتسل تحت المطر وأمحي كل ذنوبي، ثم أرجم شيطانكم بالحجر. ومن حينها سأعرف ما خبأه القدر. فسلاما لمن رسم بحياتي بصمة المبارك، سلاما لمن سقاني كأس الحنظل المر. فاعلم أيها المحبوب أنك بلا كل أمان يا عين، أمان يا عين، يا عين يا عين، ريت من العجب بلواء. يا عين ريت من العجب بلوان، ولا يوم ريت يعجب من الإنسان، ينسى الدين اللي خلق وظل، ويتذكر الأحزان والبنيان. ضم الجفون يا عين، ضم الجفون يا عين، ضم الجفون يا عين على عاش وبالظل يذكر شمس العطشان. قولي لهم فينا اللي يتذكرهم، وقولي لهم فينا اللي يتذكرهم، وقولي لهم فينا اللي يتذكرهم. بعتر العرب وبيشتروا